المتابعين ديالي، السلام عليكم. هذا نهار جديد وفيديو جديد. هذا نهار جديد وفيديو جديد. جيت باش نشارك معكم التجربة ديالي مع بعض هاد les dentifrices، معجون الاسنان. ها هما كاينين هاد الانواع هادو اللي بقاو عندي، اللي استعملتهم تقريبا هاد المدة هادي قصيره. هادا ها هما، نقول لكم التجربة ديالي معاهم والتنقيط ديالهم باش تستافدوا، باش تعرفوا واش غتاخدوا. المهم نبدا لكم بهذا الاول، هذا الزرق سميتو Power Dent. هذا خديته من عندي بيم، ما عقلتش شحال، واش 9 دراهم. Power Dent ما زوينش، ما زوينش، ما زوينش. جاني بحال كيطيب ليا اللثة ديال اللحم ديال الفم، كطيب، كتولي طيبه، كضرني. هذا ما عجبنيش. ها هو باقي، ها هو باقي فيه، ما كملتوش. ما عجبنيش بزاف، ما عجبنيش كاع. اللثة ديال فمي طابت ليا ملي كنت كنخدم به، والتنقيط ديالو اقل من المعدل، 9.20، 9.2 على 20، المهم قرب المعدل. وفيه واحد المادة قالوا خايبة، هو مكون بزاف المواد، ولكن فيه واحد المادة خايبة صعيبة بزاف. قال لك تحاولوا، كاتبينها على داك المادة، قال لك حاول هذا الا غسلتو بفمكم ما تسرطوهش، يعني الواحد ما ياخدوش، يتجنبو حسن. انا من قريتها ما كملتوش، من قريتها بان في داك المادة حاولوا ما تسرطوش، قال لك هذه الا غسلتو به فمكم يعني risqué واعر، اللهم نحيدوه. انا ما بقيتش غناخدو Power Dent. هذا من عند بيم ديال تركيا. ها هو الشيء اللون ديالو ازرق. وكاين من نفس الماركة، يعني ماشي غنقولوا هذا Power Dent خايب. هاد الماركة هادي هي سميتها Protection Total Protection، اللي هو اللي كنهضر لكم عليه، ماشي السمية بوحدها. Total Protection. نهضر لكم ثاني هذا حيدناه. كاين هذا Power Dent نفس الشركة، وتا هو من عند بيم. ها هو، ها l'emballage ديالو كيدير باش تعرفوه. هذا كتبين عليه مبيض، ها هي معجون اسنان. هذا ها White 3D White باش تعرفوا بين الاخر وهذا. هذا احسن من الاول اللي وريتكم. هي مقيده فيه 3D White، 3D White يعني مبيض، يعني كيبيض على 3 المرات. انا اللي فهمت 3D White. هذا الغوج هذا زوين على هذا الزرق. التنقيط ديالو زوين، 13.8 على 20، يعني شوف نفس الشركة وماشي فحال فحال. هذاك الزرق راه ما زوينش وهذا زوين، حتى المعدل ديالو زوين. وهذا ما فيش داك المادة اللي كاتبين في هذا، شتيها هذا زوين. ها هو الا غتاخدو هذا زوين، ويعني التبييض راه ما كاينش، راه كيقولوا كيبيضوا، حيت ما كاينش شي dentifrice يمكن كيبيض. انا قالها ليا الطبيب ديال السنان، قال لي حيت قلت ليه كتب لي شي dentifrice كيبيض، قال لي ما كاينش اللي بيض لي السنان راه بياضين ليه، قال لي من غير الا صبغتيهم ولا شي حاجة. المهم حيدناهم هاد جوج. نمشيو عند هذا Oralix. اوراليكس ها هو، حتى هو ماشي شي حاجة، ما زوينش، حتى هو فيه البارابين. هانتوما وكاتبين لك بانه غلق، انت فيه البارابين هذا، وفيه تا هو واحد المادة اللي هي هذه اللي قلت لكم خايبة، تا هو فيه مادة خايبة هي هاد البارابين. يمكن شوف ملي فيها باش تعرفوه، حيت اوراليكس ماشي اوراليكس كلهم خايبين. المهم هذا اللي تنوريكم دابا هذا تحت المعدل، هاي كاتبين فيه 5 في 1. غتزيدو قالك avancer 1000 avancer 5 في 1، 5 المرات قالك غتزيدو لقدام، والو غتقلبو. هاهي في 1 2 3 4 5. blancheur naturel كيبيض طبيعي، haleine fraîche يعني النفس، قالك les mailles كيدير les mailles renforcée، protection carie كيحمي من السوسه، la gencive اللثة غتكون قالك saine صحيحه، وراه فيه واحد المادة ما زويناش، والتنقيط حتى هو قل من 10، يعني خايب بزاف بلا ما تاخذوا حتى هذا. في التجربة ديالي انا ما غنبقاش ناخذو، ما بغيتكم مني زوين. نجيو لهذا كولغات المسواك زوين، هذا عجبني من كنغسل به كنحس بانني غسلت نيت فمي، ما فيه لا ما كتحسوش بالريحه ولا شي حاجة، كيبان لك طبيعي زوين. عجبني هذا، انا هذا غنبدا ناخذو، عجبني بزاف وبزاف وبزاف. ها l'emballage ديالو كولغات مسواك herbal، خديتو 11 درهم الصغير زوين. هذا ملي تنغسل فمي كنحس بانني غسلتو، وتا التنقيط ديالو زوين. 12.8 على 20، يعني زوين التنقيط ديالو فوق المعدل بزاف. كنصحكم تاخذوا هذا، انا غنعاود ناخذو وناخذو وناخذو زوين. نمشيو لكولغات، هذا كولغات، وهذا حتى هو كولغات. هذا ما بقاش عندي ال tube ديالو، هذا حتى هو زوين زوين بزاف، هذا حتى هو عجبني. هذا triple action ثلاثي مفعول، يعني كيدير 3 د الحاجات. whiter كيبيض، نمشيو للعربية، dents encore plus blanches بالنعناع، هذا بالنعناع dentifrice au fluor زوين هذا، والتنقيط ديالو حتى هو زوين، 14.5.20، يعني ممتاز. هذا هو بالنعناع، عقلو عليه original menthe، ها هو هذا زوين، الا تاخدوه ها زعمو عليه. انا باش جبت لكم les dentifrices التنقيط ديالهم في تطبيق يوكا، application يوكا، دخلت ليها وشفت سبحان الله الحاجة اللي ما تتعجبنيش كنلقاها نيل، كنلقاها ما هياش. هذا اخذوه زوين. نمشيو دابا للسينيال. سينيال هذا مكافح للتسوس، هو غير كيحمي من التسوس وداك الشيء، فهمتي، ماشي غيحيد لك السوسه ولا. هذا تا هو زوين زوين، ها هو الا غتاخدوه. التنقيط ديالو تا هو زوين، 14.30 على 20، يعني ملي سبحان الله ملي كتلقاي شي حاجة زوينة وكتلقاي التنقيط ديالها زوين. ديال السوسه، يعني كيحميكم من السوسه. ها هو عقلوا عليه اللي غتاخذوه، عودوا تاخذوا نتوما غير l'emballage الصغير، غير الصغير، ما تاخذوش الكبير تتجربوه. المهم انا عطيتكم بان بالتنقيط ديالهم كيبين بانه مزيانين. هذاك اللي فيه بارابين قالوا خايب، الاخر تا هو راه خايب، وهذا راه زوين. اللي غنبقى ناخذ هذا وهذا وهذا، ها هما، وحتى هذا. هاد الجوج هادو اللي ما غنبقاش ناخذ، هاد الجوج اللي ما غنبقاش ناخذ، هادو غنبقى ندير بهم النوبة. هذا ما غناخذ هذا، حيت كيقولوا خصك تبدل dentifrice كل مرة. ما غناخذ هذا، من نكمل هذا هو باقي عندي من سالي، ها هو الا خديتو من ساليه. هذا زوين، شتي من هذا ضرني في اللثة، هذاك اللي قلت لكم داك الزاق ضرني في اللثة، خديت مورا هذا وعالجها ليا. دابا كنحس بفمي زوين مزيان. داك الزاق اللي قلت لكم ضرب ليا اللثة، هذا هو ما كملتو، ما عجبنيش. من خديت مورا هذا والله الا اللثة ديالي برات. المهم اللي غنبقى ناخذ نبقى نبدل بيهم هاد الربعه، مرة هذا نسالي نجي لهذا نجي لهذا نجي لهذا ونرجعو حنا وانا غادا حتى نلقى تاني ما احسن، وغنشاركو معكم. ومن هنا كنقول لكم تبارك الله عليكم، ما تنساونيش من partage و abonner باش تعمل الفائدة على الجميع، باش كلشي يستافد، كلشي على الافادة، باش بغيتكم كاملين تستافدوا. انا بالتجربة ديالي هذه شاركتها معكم باش قبل ما تاخذوا نتوما كتمشيو دابا للمنتج دغيا غتمشي تاخدي هذا دغيا مرتاحة، وريتك النقطة وريتك هذه هانتي، وتمشيو لهذا بلا ما تبقاو تقلبوا وتبحثوا. حنا ما تنقلبوا تنبحث وندير، فهمتي؟ ملي كنشوف شي حاجة ضراتني نمشي نقلب علاش، فهمتي؟ دابا تمشي تاخدي direct هذا وانتي مطمئنة، وتمشي تاخدي ثاني هذا وانتي مطمئنة، ولا انت ولا انتي ولا كاملين. تبارك الله عليكم، الله يحفظكم ويحفظنا معاكم. يلا تهلاو حتى الفيديو اخر ان شاء الله، الله يعاونكم.